لديك 20 كلمة متعلقة بالطب مع أمثلة توضح معناها. وفر تشخيص. الطبيب بدأ بتشخيص حالة المريض فور وصوله. هير علاج. يحتاج المريض إلى علاج فوري بعد الحادث. ثرى الدواء. وصف الطبيب دواء لتخفيف الألم. المريض. دخل المريض غرفة الطوارئ وهو يشكو من ألم في الصدر. أمس عيادة. ذهبت إلى عيادة لأخذ استشارة طبية. جراحة. أجريت له جراحة ناجحة في القلب. طبيب. الطبيب المختص سيزورك غدا للاطمئنان. 8. ممرضة. ساعدت الممرضة المريض على التنفس باستخدام الأكسجين. 9. أشعة. طلب الطبيب أشعة سينية لتحديد الكسور. 10. تحاليل. أظهرت التحاليل أن المريض مصاب بفقر الدم. أفاش. فيروس أصيب بفيروس شديد العدوى. سماشر. بكتيريا. هذه العدوى سببها بكتيريا مقاومة للمضادات. فلاسر. مضاد حيوي وصف له مضادا حيويا للقضاء على البكتيريا. أبا بارر. لقاح. أخذت لقاح الإنفلونزا هذا الشتاء. سمانسر. ضغط الدم. يعاني والدي من ارتفاع في ضغط الدم. سكر الدم. يجب فحص سكر الدم بشكل دوري. سمبار. استشارة. طلب استشارة من طبيب ثان للتأكد من التشخيص. سمبالش. تخدير. تم تخدير المريض قبل الجراحة. 17. غرفة الإنعاش. نقل المريض إلى غرفة الإنعاش بعد العملية. الوقاية. الوقاية خير من العلاج. هل ترغب في تحويل هذه الكلمات إلى بطاقات تعليمية أو تمارين؟